انت قعدت مع الاهلي مرتين في خلال كاريرك، حصل ولا ما حصلش؟ اه حصل مرتين. مرتين. مرتين، مره وانا صغير ومره في النص. كنت اقرب للاهلي في المره الاولى وانت صغير، صح كده؟ لا، عمري ما كنت قريب للاهلي. طب ليه قعدت؟ بقى انا قعدت، الناس طلبت ان انا اقعد اسمع، ايه المشكله؟ ما عنديش طب يعني، بس طول عمري عارف ان انا مش هروح الاهلي يعني. لو رحت على النادي الاهلي فرقه مستقره اكتر، في استقرار اكتر، النادي الاهلي فيه استقرار اداري اكتر دلوقتي، فانا لو راجل بفكر كده بالعقل يبقى لازم النادي الاهلي الاوبشن الاولاني. كنت متاكد انك مش متاكد هتروح، مليون ها؟ في المية مش هروح. بس تصريح عادل قيعي لما قال ان انت طلبت مره تقعد معاه، ده كان هو قال انا طلبت اقعد معاه ولا اه قال ان انا كنت عايز اروح الاهلي؟ ايوه. استقرار اكتر، في استقرار اكتر، النادي الاهلي فيه استقرار اداري اكتر دلوقتي، فانا لو راجل بفكر كده بالعقل يبقى لازم النادي الاهلي الاوبشن الاولاني. واو، يعني يعني اصلا ما حاجه. شفتش التصريح يعني. ايوه، حاجه ما والله معناها بص، ما معناها ان انت اللي كان عندك الرغبه انك لما ترجع مصر تلعب في الاهلي، عشان الاهلي اكتر مكان بروفيشنال. يعني بص، بكن كل الاحترام للمهندس عدلي القيعي. ايه الحشيش تمام؟ تمام. ايوه زي الفل يا سيدي الناس. الحمد لله. الكلام اللي هو بيقوله ده مش حقيقه. وهو عارف ان هو مش حقيقه، وبزعل قوي لما اشوف ناس كبار في السن بتكذب. انت بتضحك ليه يا عم انت؟ بيكذب. ده بيكذب؟